كملتهم كامل، راكم تشوفوا في الشكل النهائي تاع حلوة اليوم. حلوة بزاف بنينه، même الشكل تاعها هايل، توالم تحطوها في المناسبات، يعني حاجة ماشي اللي حتحشموا بها، بالعكس حاجة présentable. قربت لكم حبه نزيد نقسمها معاكم، نشوفوا هنا كان نقسم فيها، تحسوا من الفوق هذيك تقرميشه تاع المكسرات، ومن بعد غير يحبط الموس تحسوا بلي la pâte جات خفيفة وتذوب في الفم، والحشو لداخل شوفوا كيفاش يجي معمر. لازم هكا يجي bombé باش كي تكونوا تاكلوا فيها ما تحسوش راكم تاكلوا غير في العجينة. ان شاء الله كامل تسيو هاد الوصفة ومتاكده بلي حتعجبكم. ما تبدلوا والو في الوصفة باش تنجحوا فيها، وتبعوا كامل النصائح اللي عطيت لكم، وعلى بالي راكم حتفرحوا بالنتيجة. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى. مع السلامة.